مرحبا بكم ولاد الكل. اليوم في لاباتيان باش نعملوا ريفيو صغرونا نتاع الارتيا بعد ما عملنا نتاع الدزوس. المره الاخرى عملنا الدزوس سينجل كويل. اليوم باش نعملوا النوفو فوني مازال مازال خرج عنده شهر يمكن شباب. كي خرج الدزوس اكس نتاع جيك فيب. انا حليته كان عادي جيت حليت فيه لي كويل نوريكم من بعد. حاسيل الو في الباكنجيك ابارامون باش نلقاو كالعاده فماش حاجه جديده باش مطولش عليكم ونضيعوا برشا وقت من الاول. باش نلقاو فيه الارتيا زوس اكس، فيه البيريكس 4.5 مليلتر، ليسبير جو كوا ليسبير فما واحد 3.5 مليلتر بيريكس واحد اخر، كارت دو غارونتي دو كويل اكسيتيرا تشوفوا نحن دو فاسون السكراتش كود وكل شيء. داكور هذا الباكو تاعو، الباكو تاعو خديتو في النوار، هو فما في النوار في الاحمر في الازرق، لا اله الا الله محمد رسول الله، في ستانلس ستيل وفي الجون ميتال يمسون. ما حبيت على الاحمر ما لقيتوش، الاحمر سباغاف. هذايا هو فوالا تلقى فيه ديجا راكب البيركس بابل، يرفع بلوتو 4.5 مليلتر. نحطوه دو كوتي نرجع من بعد نكملوا نحلوا. نلقاو دوزيام بيركس كما قال لك قبيله 3.5 مليلتر. فوالا مش بابل، بيركس سامبل. تاك نلقاو فيه لي دو كويل، نشوف لكم فرد مره لي كويل قداش الريزيستونس تاعهم. 0.4 اوم طن، ouais c'est écrit ici 0.4 ohm en fusée de 4 tonnes NI 80 bien sûr. تاك نكملو نحلو. نلقاو ان دريب تيب اونيتين ظهر لي، نكلي الين لي جوان دو ريشونج كالعاده، اي لي فيس هذوما جبتها فرد مره خاطر تعملوها وداكشي، لي تورن فيس بلا وكريسيفورم وكل شيء. نجبد لي دريب تيب نستعملو بعد. فوالا تاع العاده مع العاب الكل تعرفوا. من بعد باش نلقاو المانيوال نتاع العاده هذيك. فوالا هذوما لي جوان حاجتنا بيهم. تاك لي كويل ركبت لي كويل عندي كارت زوز قدم ركبتهم فرد مره باش ما نضيعش وقت في الفيديو، جيست باش نوريكم الكوتوناج. فوالا حطوه دو كوتي فما شيء مكتوب. فوالا هذا يسدك الدزوس اكس. فوالا حتى منظر تحفون. اول حاجه كي تشوفها تشوف لي زيغ فلو ايمونس بارابور هذا نحلوها فون زي تشوفوه. في النوار محل ما يظهرش برشا، ريت كيفاش شو قشك اكبر منه هذا. من اللوطاش مكتوب عندنا مكتوب على مارك كالعاده سي او ديزاين بار جيك فيب شو كوا كذا كذا. لو بين اون ايتون هذايا تشوفوها كي خارج معناتها لازم تركبوا على مود ميكا هيبريد. ريتو كيفاش خارج. فوالا يديباس il fait 25 mm de diamètre. توا الكوب نتاعو. هوني باش نلقاو نبداو من الفوق ونحنا هابطين، هذايا باش نلقاو عندي غير تيب هوني. هذايا اول سؤال وقتها قلت كيفاه واحد معناتها باش يخرجوا بورقه. هوني توكا باش تحلو تصب الليكيد نتاعك لو ميم سيستيم كو لو دوس سينجل كويل ولا دوبل كويل اللي ما فماش معناتها ما فماش فيلتاج، فهمت مش تدور تاك ان كار دو تور يا تسكر ان كار دو تور تحل فاسيل. نلقاو هوني لي دو ترو هوني تحط الليكيد نتاعك. تاك يعني هوني فما غرقه حتى كان فما ليكيد زايد جو بونس مش كيما الاخر دقيقه ثابت فيهم تحط ليكيد تاك تنجم يهبط ديريكتومون ما عندكش معناتها يقلقكش في الصابون ليكيد. الاخر جو بونس با اللي فيه هاك وي ريتا شفتكم كي نوريكم خير. اللي فما ريتها فما سباس هوني تصب ليكيد على روحك حتى كان فما شويه ليكيد زايد خرج على جنب تاك تدخل ديريكتومون سي بلا اون فيت في الدوس اللي قبله. فوالا تاك لا اله محمد رسول الله. فوالا وحطوا ليكيد من هنا كالعاده سامبل. تاك
ان كار دو تور باش تسكر تاك باش تحلوا الباز تشدوا هكا ردوا بالك مع البيركس ما تنتجوش عليه بالقويه تاك باش نجبدوا البلاتو فوالا ركبت فيه ديجا دو كويل باش نلقاو اخر باش نلقاو لا كلوش هذيا اللي تنجم تنحيها من بعد ما عندكش مشكله معناتها ترجعها فماش ان سونس بيان بريسي للترجيع تاع لا كلوش جوست من بعد كي باش ترجع البلاتو نتاعك لازم فما هذوما دو وحدين هذوما لازم تجيبهم معناتها يدخلوا في الوحده هذه فهمت ترجع هكا اوب مول داكور شحال ناخذ هذه لا كلوش تاك ندزو واحد هكا يردو بالنا على البيركس بيان سور هذايا 4.5 قلنا عليه قبيله لا شامبر اتوميزاسيون هذايا هكا بون بلوتو هذايا هي الشامبر خاطر باش نتحط دي الكلوش تولي تسكر اكثر مي بون هذايا لا شامبر اتوميزاسيون شنو اخر على نحيو هذايا برا حليناه هاي نتاع لي فلو هذايا تتنحى وي اوسي فوالا هذاك تحب تنظف معناتها بيان كوم الفو باش نشوف لي زير فلو en fait les airflow لازم كيفاش هابطين انكليني هكا مش ماشيين معناتها على لوريزونتال اما هابطين هكايا انكورفي enfin incurvé انكليني بلوتو هكا تاك يهبط هذوما كلي ترو تاع كي تصب الليكيد من هنا تاك يهبط الليكيد ويدور بالشامبر دوتوميزاسيون الرجع تاك هذايا نتاع لي فلو اوكي توب كاب تاك un quart de tour ah oui bien sûr juste ننسى هذا بيركس بابل نو سافا حتى البيركس سافا معناتها ساعات تلقى دي بيركس بداو من كثر ما جويدين هوني تحط البيركس معناتها تبدا تدور تمسها كي ساعات يحلك صبعك معناتها هذايا سافا اون بليس لي بور اروندي ما فماش مشكل وي تشوفو كي بدا اروندي عليهم ما يجرحش اليدين معناتها تاك لا كلوش اي فوالا باهي نرجعو للبلاتو عندك يا سيدك بلاتو مش كيما الاخر جمله مش كيما السينجل كويل اللي وريت لكم مره اخرى الوغ نجم نحط فيه دوبل كويل ولا سينجل كويل انا حطيت فيه دوبل كويل معناتها كنش تحط ان سيل كويل تحط البات منا وبات منا بات في البوزيتيف وين في البيك فوالا بات في البوزيتيف وبات في النيجاتيف وهوني تحط القطن نتاعك كوم دابيتود غير سبيسيال فوالا هوني وهوني داكوغ انا حطيت فيه دو كويل اون بليس مش جدد استعملتهم مره اخرى وعاودت نظفتهم وعاودت حطيتهم فوالا ديكو رجوهم نحضروا لي كويل نتاعنا نعملوا كوتوناج جبت لو دزوس سينجل كويل تاع المره اخرى جبت وحطيت لو ميم ليكيد كنت فاكر حطيت دينار ليدي هذا اللي من تحت باش نحط في هذايا زيد نحط لو ميم ليكيد ونعمل كومباريزون بيناتهم في النيفو سافور بيان سور فابور جو بونس كو هذايا طاير بيه فيو لي زيرفلو نتاعو نعطيكم بعض رايي في اسكو سافور خير منه ولا او نيفو دو لا كونسوماسيون اوسي خاطر البلاعه نتاع ليكيد اي فوالا بون نبداو عطيني ضوء ديجا 0.19 نرجعو نو كويل تك تك فوالا نسخنوه شويه يسخن بكتير مي بون انا ظهري باش نخلي البيركس بابل ميم سي بيركس بابل هذاك المفوق شويه تخاف عليه هكذا خاطر كان طاح لك الواحد طاح لك لاتو معناتها فينيش متكسر لك خاطر فما البابل معناتها منفوخ على جناب مش كيما بيركس سامبل معناتها بيان بلا دوكو بتات لازم واحد يحط له البوند هذيك عرفت البوند اللي تحط على البيركس باش وكاو كان طاح او موان تنقص لي شونس نتاع يتكسر لك البيركس ميم سي لي بيركس نتاع كيك فيب مش غاليين برشا مي بون واحد يتكسر البيركس حتى قلبو يوجع فوالا بيان رودي تاك نجبدو القطن نتاعنا هذا القطن هوب تاك واش بغيتي برشا قطن وماشي يقولك في الاختيار
الحاجه اللي لازم تعملها هي الكوتوناج، لازم اللي تعرف تعملها بلوتو باش تبعد على لي فيت وكلش. مي هذايا فيو كو لي زيرفلو كيما السينجل كويل الاخر يقابلوا لي زيرفلو دي توبر فلو معناتها دي زيرفلو من الفوق، عندك موان دو ريسك باش يعمل لك دي فويت. مي بون ديما الكوتوناج سي امبورطون، برشا قطن كالعاده. فوالا هذا الاولاني نقص وين نقص بليكو، حاب نشوف جوست. اوكي بون نقص هكاك ما عنديش معناتها نقص كيما جاي من الاول، بعد اون فيغا. تك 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 اوكي نعديو للثاني. فوالا مرة أخرى دخلت على الفيسبوك نلقى ان لايف نتاع في جروب، والله نسيت شنو الجروب بالضبط. دخلت قعدت معنا نحكي فهم برشا ولاد، قعدنا نحكيو مع بعضنا على الفاب و دي كيستيون اللي عنده دي كيستيون نعاونو بعضنا معناتها. ولا عجبتني برشا الفكرة. دوكو قلت مع السيد اللي حكيت معاه، قلت له دي فوا ان شاء الله كان يبدا واحد ليبر ولا حاجه نعملو كل لايف هكاك نحكيو فيها من كل مع بعضنا. بيان سور انا ما عندي حتى ريزون كوميرسيال، معناتها جوست نجاوبو على الاسئله وكل شيء. داكور جوست اون بتيت بوز ولاد، فما شكون يدق علي في الباب ونرجع لكم. ولاد سامحوني جاني دق عليا شكون، وجاني ان بتي كولي ان شاء الله نتاع لي ريفيو جايين تحكي فيها المره الجايه، نوتامون لو غير ار تي ا، نسيت فيه غير ار تي ا، الواسب نانو ار تي ا، و جو بونس كو سي تو. خاطر الاخر خممت في الاكسير فيت الار دي ا، قلت نجرب ونسيت ولا نسيت خيط ولا. بريف كملوا الكوتوناج نتاعنا. الوغ انا تك نحلو شويه كي القطن هذاك نقصو فيه شويه في لي زيكستريميتي. تك جو بونس كو فما برشا هوني سيت فاسي، نقصو فيه شويه. فوالا تك الوغ نجمو زاد تحطو شويه اسمه شويه ليكيد في القطن نتاعكم باش ينجم يشد بلاصتو فاسيلمون فك الريغول نتاع لي زاريفي د ليكيد. اي بون سي بلوتو فاسيل خاطر لاريفي د ليكيد بلوتو كبيره مش خايب. تك تك باغ كونطخ قراو حسابكم ظهر لي خاطر قبيله نحط في القطن، قراو حسابكم كيفاش تعملوا سينجل كويل معناتها لازم لكم زايد قطن خاطر شو لاريفي د ليكيد معناتها كبيره شويه فهمت. كو تنجمو تحطوا بزايد قطن كي تعملوا سينجل كويل. تك هذايا ركحه. اي فوالا حطوا شويه ليكيد زيدوا ركحوه اكثر بالليكيد. فوالا قلت لكم قبيله باش نحط الدينار ليدي لي مونتاخت كيما اكزاكتومون كيما سينجل الاخر دوس الاخر باردون، باش نشوفوا شي يعطي نيفو سافور معناتها نعملو كومباراتيف ديريكتومون. تك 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 نجربوه. فوالا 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 تسقي في لي دينار هادي مازال ما جابش نخلو ننام ونداي. فوالا هذايا نزيدو نركحو شويه تشوفوا نتعملو طلع على جناب كان القطن راكح بيان كوم الفو باش من بعد كيف التسكير ما يهزلكش معناتها كي تدور بالبيركس نتاعك كي تدور وما تهزلكش معاك قلت بيركس لاكلوش هذايا كي تدورها من بعد معناتها كيفاش تدور الواحد نتاعك تك تبدا بلوكي بيان كوم الفو كي تدور من هنا ما تشدلكش القطن معناتها فهمت. كو لازم تركح القطن بالكدا هوني في لي زاريفي ليكيد. فوالا باردون مكانش في الكاميرا بلوس. تك تك فوالا سي بون اون اي ا 0.19. دابا خلينا نشوف اسكو الكلوش تركب ديريكتومون هوني ولا لازم نو ان فيت لازم جو لازم تقعد غادي الكلوش تشد البلاتو وتركب ديريكتومون غادي. نقول لك خير. تك
هذا نطلع شويه اي فوالا. فوالا بون نعملو تيست نشوفو اسكو القطن يتعدى ولا لا. كيما قلت لكم السنين هذه السنه هذه تك تجيبها فك السنه ميزو بوان. فوالا غادي تك فوالا. بون ندورو البلاتو نشوفو اسكو سي بون. نورمالمون سي بون نورمالمون مدارش القطن. فوالا فوالا هذه ما شفتنا بها، هذه ما شفتنا. ناخذ شي بار ناخذ بوكس هذه ماشي بوكس هذه قايل 0.22. اوكي نحلو توب كاب نعبيو الليكيد نتاعنا تك 4 مليلتر et demi سافا في كونتونس تك ليتر حتى كي يخرج شويه الليكيد هكا يقعد فك الوحده هذيك غاديك الفوسي يقعد في الفوسي غادي هكاكا. انا افتح حتى مش كيما الاخر نسيس روحي بالصب هذا ديريكت حط تك تك وصب هذا ريو فيلي انا سي بون. نزيدو بلعو تك نقلب يوفا بس بون يزيه تك مضيعكمش الوقت. ايه فوالا مسحه صغيره كم داب. فوالا نسكرو بيان سور باش نجرب كوم دابيتود ازير فلو افون نعمل جبده من بعد نجربو نقعد هكاك 20 مينوت نجربو ونشوفو شنو حكايته وشنو هي امورو بارابور اللي قبلو ونرجع لكم. باه نعمل تفلو لهنايا شوفوا نقوي في الليوات تاك نحطو برا 55 كاي ياسر ايغيان بارابور اللي ما عرفتش انا فما برشا عباد تحب الايغيان انا مش كمان مش كيما هكا تاف اخرى. لو كان نجرب الصغر شويه نقص في ليزيغفلو نحطو نقول لكم نحطو فوالا بريسك في الشطر هكايا خير برشا عندي انا بليتو. اما هذايا بلي دريب تيب هذايا كيفاش ينحيوه صاحبي عطيني اون فيت اغا هو ريتو اغا معناتها كيفاش نحيه لست ادري. بون تو نشوف نجربو من بعد كان باش نلقالو حل تو نقول لكم. بون نخرج نجربو هكاكا نصيف ساعه نرجع لكم الولاد نعطيكم رايي فيه ونعملكم كومباراتيف بينه وبين الجوز اللي قبله سينجل كويل. اتوتالور الولاد. فوالا الولاد جربت الجوز نتاعنا هك وفالي شويه الليكيد عاودت صبيت له شويه بلاعه نتاع ليكيد اون بلوس انا عاملو دوبل كويل دوكو بلاعه فوا 2. الوغ حبيت نجربو قعدت نجرب فيه ان بتي مومون قلت خنزيدو شويه في الليوات نطلع شويه في الليوات بشويه حتى حسيتو هنا كلي سخن شويه فهمت طلعت انا كمان طلعت زدت شويه وات سخن بدغيب تيب هذايا اون فيت من كثر ما جويد ريتو هنا كيفاش جويد هذايا ريتو التيم بريسك الدوبل نتاعو معناتها في لاوتور نحكي بيان سور ريتو اون فيت كي تحط الليفر نتاعك وني تحس شويه كسخانه مش مقلقه برشا مش حكايه كبيره برشا. من بعد حبيت نحيه تعذبت باش نحيه هذايا لازم خاطر يبدا اغا ميت هو مع التوب كاب حاسي قعدت نعاني فيه باش نحيتو يمكن خاطر مازال جديد زاده الجوا مازال شايح وركبت هذايا جو بريفير لارجومون انا هذايا خاطر فما عندك بتيت اسباس وهي تنجم تبابي مرتاح ديكو باش نخلي هذايا. الوغ نيفو سافور il est très bien طحفونا على الاخر نيفو سافور لازم ما لازمش نساو اللي مركب دو كويل دوبل كويل والاخر سينجل كويل. قعدت نجرب بينه وبين سينجل كويل هذايا هذايا زاد تحفون نيفو سافور مي
j'ai une petite préférence pour le Zeus X. C'est saveurs concentrées en fait. حتى تاو كي حليت معناتها les airflow محلولين à fond وكي زدتو شويه في الليوات les saveurs خرجتهم plus concentrées. Enfin والله باش نقول لكم كيما ان دريبور يقرب مش كيما دريبور ما يقرب برشا الدريبور مش خايب جمله. فوالا كي طيح شويه في الليوات جو بريفير نقص لهنا سكر هوني في الوسط. ابخي شاكان في سكوم يفير. مي الولاد فرانشمون نيفو سافور طياره على الاخر. Vu le prix, je pense, regardez, le prix, 30 € et quelques, 31 €, je sais plus. Saveur, taillara à l'akhir. Vapeur, on va dire comme darba barka vapeur, on les airflow à fond. Mati. D'accord, à 60 watts. Tac. عجاج حاسيلو مش vapeur. مي انا فرحان بيه اللي هو سافور عالمي على الاخر بوان ارتيا دو سو بري. فرانشمون تحطوا مع ديزارتيا اخرين غاليين كيما نقولوا هما هاي اند معناتها كوا لوكسيو والماتيريال بلو فان اللي يستعملوه فرانشمون تحفون على الاخر. هذا ما نساوش كيما قلت لكم اللي راني حاط دوبل كويل بس ما جربتوش سيمبل كويل. حقني فرانشمون حقني حط ان سول كويل باش نجم نعمل كومباراتيف معناتها بلو بريسي بارابور لو زوس سينجل كويل. Mais bon, pas chaud déjà. Yes, il y a que liquide. Tafon à l'air. Franchement, 8 sur 10. 10 sur 10, mais je vais tenter à Ato ou à Dripper. Enfin, mais 10 sur 10, impossible. Tafon à l'air. Voilà, ما نصح كما استعملوا الداي فيها. هاد كيف تاخذوا بري افابي دبوزه يمكن ما تشدش شي با تبقى جفافي وما تشدش برشا الدبوزه. فوالا هذا اليوم حكينا على زوس اكس دو شي جيك فيب ار تي ا. فرانشمون تحفون على الاخر. ابخي الديزاين تاعو يعجب ولا ما يعجبش. فما في الاحمر انا حبيته في الاحمر مع البوكس. على البوكس حمراء قلت يركب عليه مي بون نخليه على هذا الكيبويد يا حسن. فوالا فرانشمون ار تي ا عجبني على الاخر. جو كخوا باش نخلي هذايا نستعملو على راحتي. الاخر زوس شي با يمكن نبيع ولا متعرفش. اي فوالا انا ننصحكم بيه الولاد على الاخر. سامبل ديوتيليزاسيون بلاتو سامبل ا مونتي. شنو اخر 4.5 باش نقول لكم كونتونونس باهيه ما يا خويا ياكل برشا. ديكو جوست ان بتي كونساي حطوا هكا لا بوند هونيك اون كاوتشو هذاك باش بور بروتيجي البيركس او كاو tu vois كي تيح هكا البيركس ديريكت يمس alors que يبدا بلا ما يمسش معناتها خاطر عندك البوكس هوني شويه خارجه اللي تغطيه شويه. انا كي جربته ما لقيت حتى فويت فرانشمون. فوالا اكوز بتاعت دي زيرفلو بالفوق. هذه جوست حبيت نحكي لكم شويه على الشان في الاخر. شنو خممت باش نعمل دي كونكور قلت ربح فيهم معناتها ابخي ان سيغتان نومبر دابوني معناتها كي يوصل مثلا توا خممت في الاول وحده قلت كي نوصلوا 100 ابوني باش نهدي معناتها نعمل دي كادو ار تي ا ولا ار دي ا شنو عندي معناتها وقتها. لو سول بروبليم سي كو كوم انا عايش في فرنسا كيف باش نبعث لتونس لازمني جو مونسيني بارابور ا سا. اسكو نجم نبعث مي اسكو يقلقوا في الديوان ما عرفتش كومون سا سباس في الديوان. اسكو يخليو الماتريال يتعدى ما يتعديش والله ما نعرف. تنشوف سينون يدي شي واحد صاحبي هابط ولا حاجه نجم نبعث معاه اون فيرا. دوكو نخمم جوست تعطيوني رايك مع حكايه الكونكور. كان فما عباد انتريسي ولا ما فما حتى مشكل نعملو دي كونكور. وراه بخاطر عندي شويه ماتريال دو كوتي حتى باش نصاوب فيه برشا او موان نفيد بيه لي زابوني نتاع الشان خير ما يقعدوا كيكا شادين الغبره من دو كوتي. فوالا الولاد ما تنساو جوست باش تابونيو وتعطيو رايكم في لي كومونتير وتدخلوا على فيسبوك على لا فاب الا تونيزيان ان بتي جروب عاملينه بشوي بشوي قاعد يكبر نحكيو فيه على فاب فيه لا بيع لا شراء. فماش فيه لا تروك لا البيع عندي داي يتباع على حتى شيء. جوست كوميونيتي صغيره نحكيو فيها على الفاب اللي عنده سؤال يسالوا ونجاوبوا فيها ويبدا اجور بارابور الكونتينيو نتاع الشين لا فاب تاعنا. فوالا الولاد جوست نقول لكم بون ويكاند بون سواري اي على بروشين.